اجي اختي فين غاده؟ جيت نبارك لك العواشر ونصوب معاك هاد الحليوه الرائعة الزوينة، ثلاثة تشكيلات بعجينه وحده كتجي اكثر من رائعة، زوينة بزاف بزاف، بدون زبدة، بجوج بيضات كتجي اكثر من رائعة البنات، هشيشه كتذوب في الفم، غتعجب ضيوفكم ووليداتكم بطبيعة الحال في العيد. الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والرزق والتيسير يا ربي، واللي كيتمنى شي حاجة الله يحققها له. البنات بقاو مع الفيديو حتى الاخر، ما تنساونيش واحد اللايك، التعليق الزوينة ديالكم اللي كتحفزني، والى عجبكم الفيديو بطبيعة الحال بارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء، تعم فائدة على الجميع البنات. ونقولوا بسم الله على بركة الله، نمشيو للمقادير وطريقه التحضير. وكنبوسكم من هنا بوسه كبيرة لجميع المتتبعين ديالي الرائعين. وعندي هنا جوج بيضات، ها هما هي جوج بيضات، بسم الله على بركة الله. سهلة يا البنات، سهلة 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 زوينة. وعندي هنا كاس ديال سنيده ما عامرش، كاس اللارب، انا غادي نصاوب المقادير وغنقول لكم شنو كندير. وغادي نخلط هنا، كنتمنى يبان لكم. غنخلط كلشي. ديال كاكاو المر، هما 4 المعالق هنايا. 4 المعلقات. عندي هنا sachet ديال ال vanille، حتى هي غادي نديرها هنايا. ساهله يا بنات هاد الحلوة وزوينه زوينة زوينة. صافي نخلط هاد الخليط هكذايا مع دوك 4 ديال المعالق الكاكاو، غير بهاد الطرابه البنات، نديرو غير الطرابه، كتجي عاقده. شوفوا كتجي عاقده وزوينه. وعاد نزيدو الطحين ان شاء الله. شوفوا الحلوة ديالنا كي غتجي زوينة بزاف. هنا البنات غنبقى نخلط حتى ينسجموا العناصر كاملة، وغير بالطراب. غادي نزيد الطحين تدريجيا البنات، غندير واحد مشربه ديال الطحين، جوج كيسان د العنبه، جوج كيسان د العنبه البنات. وغندير جوج خمارات، ندير جوج خمارات، وغادي نحركهم غير بالمعلقه البنات. من بعد عاد ندير يديا حتى نشوف القوام ديالو، عاد ندير يديا باش نعرف القوام اللي غادي نزيد في الطحينه البنات. هنا راه كنزيد شوية بشوية، ما تزيدوش بكل شيء في خطره البنات، شوية بشوية حتى كتعقد معاكم. غادي نبقى نديها ونجيبها حتى كتطلق داك الزيت ديالها، كتطلق الزيت ديالها البنات. هنا جبت القصريه من طبيعة الحال، غادي نبقى ندلكها، ماشي ندلكها بزاف البنات، راه غير مسرعة الفيديو، راه غير كنديها ونجيبها، ما كندلكها ما حتى شي حاجة، غير كنديها ونجيبها خفيف، غير كنجمعها وصافي. صافي غنجمعها ان شاء الله باش نجي نشكلها. غادي نغطيها بعدا بالسلوفان حتى بشوية ترتاح، وغادي نجيب ان شاء الله الطاوه ديالي اللي غادي نخدم فيها الحليوات ديالي. وها نتوما معايا ما تمشيو فين. الا وصلتي حتى لهنا يا اختي تفكري واحد اللايك ديالك الرائع اللي كيحفزني. يلا يا الحبيبة يا الكبيده، الله يحفظكم ليا يا ربي امين. هنا غادي نكورهم عادي عادي، غنكورهم ان شاء الله. دير الكاغيط صافي، غنبقى هكذا يا البنات. نبعدهم شي شوية على بعضياتهم حيت فيهم الخميره، غادي يزيدوا خمره. بحال هكذا. البنات حليوه هكا في الدار احسن من ديك اللي كيشري من الزنقة، ساهله وما فيها حتى شي حاجة، ودغيا دغيا توجد، ما كتشدش الوقت، دغيا دغيا. اقل ثمن البنات، راه ما فيها حتى شي حاجة صعيبة. فيها والو. وهذه هي الحليوه ديالي من بعد ما خرجتها من الفران البنات، جات كتحمق، زوينة غزاله غزاله. دابا غادي ندوز نديرها في ال confiture، غادي نغمسها في ال confiture وغندير لها شكلاط vermicelle. المهم ها نتوما معايا. سمحوا لي البنات رانا معذبة كنصور غير بيديا، حيت لحقاش تهرست ليا ديك العصا اللي كنخدم بها، تهرست ليا. صافي كنبقى مستمرة بحال هكذا حتى نسالي الكمية اللي عندي ان شاء الله كاملة، ونرجع معكم باش نوريكم الشكيلات الاخرين. وهنا البنات نفس العجينة نفس هانيت، شديتها غير كركبتها ودرت لها كاوكاو concassé، صافي صايبتها فيها وطيبتها. المهم انا راه ما كنطيبش بزاف البنات، حيت ديال الشكلاط كما تعرفوا راه دغيا كطيب، انا راه ما كنفوتش فيها 10 دقائق. الاخرى راه هي قديتها حطيتها في الطبسيل. هذه البنات عاد ندخلها الفران، وباقي لي عجينه هذيك اللي غادي نصايبها ثاني شكل اخر. المهم ها نتوما معايا ما تمشيو حتى فينا البنات حتى تساليو الفيديو، غادي يعجبكم. وهذا الشكل الاخر البنات الاخير، درت 3 الشكيلات، درت فوق منه سكر glacé، ها نتوما كي تشوفوا جا كيحمق زوين بزاف بزاف بزاف. المهم منين غنقادها ونحطها في الطبيصه ان شاء الله غادي نوريكم النتيجة الاخرى. وهذه هي النتيجة الاخرى البنات، عطاتني كمية كثيرة ما شاء الله، بجوج بيضات. شوفوا شحال تبارك الله خرجت، كتجي اكثر من رائعة، هشيشه هشيشه البنات، كتذوب في الفم، رائعة زوينة بزاف بزاف. انا درت شكيلات ما شاء الله، درت حليوات وكنت شاركتهم معكم في قناتي، درت حلوة ديال التمر، درت حلوة الشكلاط. المهم شاركت معكم قدام هذوك الحليوات، وجيت نشارك معكم بطبيعة الحال هاد الحليوه الرائعة اللي كتذوب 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 في الفم البنات، زوينة بزاف بزاف. ومن هنا كنقول لكم عواشركم مبروكه بالصحة والرزق والتيسير، والله يحفظ لكم وليداتكم ويحفظ لكم ما عز عليكم عائلاتكم واجوازكم وكل ما كتمناو حياتكم، الله يحققه لكم. بسلامه عليكم، الى فيديو اخر باذن.